السلام عليكم. كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال ان شاء الله. فيديو جديد، وصفه جديده. الوصفة ديال اليوم هي cookies brownies اللي كيحماقوا عليها الدراري الصغار وحتى الكبار. بقاو معايا الاخر ديال الفيديو باش تشوفوا الطريقة والوصفه كاملة. هنا عندي 200 غرام ديال الشوكولا riche، نوعية الجيده، يعني الشوكولا spécial. غنزيدو عليه 60 غرام ديال الزبده. ندخلو كلشي في ال micro-ondes باش يذوبوا بجوج. بعد ما ذابت ليا الشوكولا غنزيد عليها 150 غرام ديال الدقيق و7 غرام ديال خميره الحلويات. غنخلطو كلشي مزيان حتى نتحصلوا على واحد الخليط قاصح. غتشوفوا في الفيديو كي غيولي ليا الخليط ديالي. شوفوا هنا العجين ديالي ولا ثقيل، يعني قاصح. غنخليوه هكا على جنب. غنجيبو شي bol يكون نقي، غنزيدو فيه جوج بيضات من الحجم الكبير. من بعد غنزيدو عليه 160 غرام ديال السكر البني. غنزيدو عليه قبصه ديال الملح، يعني رشيشه ديال الملحة، ونزيدو عليه 7 غرام ديال الفاني. هنا في الفيديو ما صورتهاش، ولكن كتزيدو 7 غرام ديال الفاني. المهم غنجيبو ال mixeur، غنخلطو شوية البيض والسكر باش داك السكر يذوب لينا في البيض. هنا بعد ما طربت السكر والبيض غنزيدو عليه هذاك الخليط الاولاني اللي فيه الكاكاو، الدقيق والشوكولا. غنبقاو نزيدو شوية بشوية على الخليط ديال البيض حتى يولي عندنا واحد الخليط جاري شوية. شوفوا هنا الخليط ديالي كيرجع ولا خليط رطب. دابا نعمروه في ال poche ديال البلاستيك. هنا غندوزو نبوشيو الخليط ديالي في الصينية اللي سبقت ليها ورق الفرن. هنا العبار ديروا عشوائي، ماشي ضروري ديروا نفس العبار اللي درت، ممكن ديروهم كبار ممكن ديروهم صغار، كل واحد وعلى حساب الرغبة ديالو. دابا غندوزو للتزيين اللي كيكون اختياري، ممكن ما تزينوهمش. انا زينت ب M&M's والشوكولا ديال الكوكيز والبسكوي اللي كتكون مالحة. راه غتشوفوها في الفيديو وغتشوفوها على من كنهضر. من بعد ما نساليو التزيين غندخلوهم للفران اللي تيبو على نار مهيله، وراه دغيا غنحيدوهم ما يبقاوش بزاف في الفران، راه كتعرفوا براونيز كي كيجي. وهنا بعد ما خرجتهم من الفران شوفوا ال résultat كي كتجي. شوفوا الكوكيز ديالي كيجيو معلكين وبنانين، الصراحة واحد المذاق خيالي. ولادكم غيبقاو يحماقوا عليهم. كينفعوا في الاعياد الميلاد ك pique-nique مع الاصدقاء ديالكم مع الاحباب ديالكم، صراحة شي حاجة زوينة. كنتمنى الفيديو يعجب لكم، وطبعا وإلا عجب لكم ما تنسونيش ب les likes ديالكم والكومنتيرات الزوينين، وتشاركوا الفيديو مع الاحباب ديالكم والاصدقاء ديالكم. والسلام عليكم الى فيديو قادم ان شاء الله.